جمعة مباركة معطرة بذكر الرحمن. اختي الحبيبة دايرة شي كسكسو اليوم ولا بحالي؟ اليوم اختي انا ما غنديرش كسكسو حيت غنمشي نتغدى عند اختي. بديت معاك اختي هاد ال mini vlog مع 11:30. مشيت جبت بنتي من المدرسة وجيت، اول حاجة درتها هي خلطت داك liquide اللي موالفه كنصاوب في الدار، وهنايا صافي دورت الماكينة، درت شوية ديال القران وطلقت شوية ديال البخور. وهاد الايامات كنحاول ندير اي حاجة كتاكلها بنتي، حيتاش ما كتبغيش تاكل ليا، كنحاول ندير الحوايج اللي كيعجبوها. هاد البطاطا والبيض كيعجبها، كتاكلوا ليا الا طيبتو ليها. بما انني انا مغديه عند اختي، غادي نغديها هي بهاد البطاطا والبيض، ومن تما نوصلها للمدرسة، وعاد غادي نطلع عند اختي نيشان. هنا غنحيد عليا هاد المواعنات. اختي الحاجة اللي ما كتقاداش في الدار هما هاد المواعن، الله يعطينا ببركتهم. حتى كتقولي ساليت وكتلقاي شي حاجة باقا كتسناك. انا بعدا تيقهروني، عاد ولاو تيقهروني، حيت مع كرشي كبرات وليت كنحس ب lavabo بحال على عليا بحال.